بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. ما شاء الله. الله الله. ولا تزر وازرة وزر أخرى. الله يا سلام. بسم الله. وإن وفقنا الله. ما شاء الله. ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. الله سبحانك يا رب. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور
الله. الله يفتح عليك، ما شاء الله. سبحانك يا رب. إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. إن أنت إلا نذير. نعم، صلى الله على حبيبه. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. ما شاء الله. صلى الله على حبيبه. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات. الله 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 الله. جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. الله الله الله. ما شاء الله. زينتم زينتم ما شاء الله. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. الله الله. سلام. وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. الله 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 الله. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء
إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور صدق الله العظيم. الله ما شاء الله. ما شاء الله. جزاكم الله تعالى أحسن الجزاء.